ماهيش قاعدة يجيها تمويل لا من صقر الماطري. مكانها الطبيعي المفروض في السجن، وعندي ما في اللي هي المفروض تدخل للسجن. عندها الحق يتعارك على بن علي لأنه كانت تاخذ وتنهب في فلوس الشعب التونسي، كانت مكلفة بمهمة. عبير موسى هذه امرأة فهمتي ولا أنا على حسب ظني فهمتي امرأة تحب تهتك البلاد. احنا ماناش في حاجة فهمتي ولا، وهي عندها أغراض معناها فهمتي ولا شخصية.